ميلا واش العائله. المهم سمعت شي وحدين قالوا حنا متاكتي حبسنا على شعيب، شعيب راه ولد دربنا سكرنا ما تفاهمناش، دارنا تصالحنا حيت ولد دربنا ما غيتسناش شي زلم اللي كان عليه معايا انا، راه هو ولد دربنا. العماله ميم قاف دور التحوى من دوك التخاور ديال الزب. وتاني حاجه ور ما غيفوتش خوتو كالابوز بي اميغو اميغو اللي نتوما كنتو كلاب ديالها، نتوما راه عارفين الميساج لمن واضح. واحد كلبو الحاس ورابور ديال جدريان، وواحد كلب باغي يوصل بالكلاش زبي لا كلاش كان ولا جاوب شكون هي الكلاب، حيت حنا كبار عليكم وكم كناش كبار عليكم ما نكونوش دايرين لكم محبوبه في كركم. او شوي هذا خويا وانت اللي يدك فيه. يلا دور واش الخصمان جاوني شي لعيبه شتوم باش ما باغيش نجاوب، ولا اني ضرني خاطر عرفتي علاش ضرني خاطر؟ حيت بنادم الشخصيه ديالو كامله فيها النافع والحس، وانا ماكش كنعرفكم نتوما اللي عيطتو لي بالتالي. هذه اول حاجه. وثاني حاجه اللي كتقولوا كلاب مكلبنين زبي كلاب وي شي ديال الدراري الصغار اللعاب تاع عاشوره نتوما عارفين وحنا عارفين بلا ما نهضروا بزاف. والشنطه شي ورق بيازا فين كاين؟ انت بعدا لي كدوف ديك السطوري وكتضرب ديك الطلاقة هكاك مرقا صاحبي، لا عراضك لا عندك شي عراض لا ما عندكش ما عندك لا شمرك اصلا انت راه ما تشمركش لا وا ما نتكلاشاش معاك. الا انت بعدا عندك اصاحبي الجهد باش تكلاشا معايا لا معايا لا مع مورين كين تماك حمق اصاحبي جاف سيكس نايل توب باك اصاحبي قاس عبر شنو كتقول اصاحبي قاس عبر شنو كتقول. راه ملي كنتي كنت انا اللي كان انت راك وانا راه ميساج بس باقي مفهوم. نقطه اخرى اللي ما عرفهاش بنادم مورين كين كان داخل الكلاش ياكم نتوما مني شو قاس وكدا قلتو ارن كلاش ديال البنج. المعلومه ما عرفهاش اي واحد. وثاني حاجه اخي ديالي ما تقدوش على البيف فهمتيني، حنا دابا مسطرين واحد اللعيبه بعاد عليكم نجوما وبعاد على الاستراتيجيه ديال التقحبين ديالكم فهمتيني. شي حاجه في الموسيقى ما تقدوش عليها وهادي بي تنقولها بكل شيء فهمتيني، المصداقيه ما عندكمش. سيروا تشاركوا كاملين في ديسك واحد وكلاشيو نافي، ومني تجمعوا 10 ديال الكلاشات كلاش يكون بكلاش انا ومورين كي مزيانه هادي. يلا سير سير تمشي قول الو ما خي الديس فاك غراندي